واش راكم حبيباتي؟ Ça va؟ لاباس؟ بخير؟ انا ça va الحمد لله، ça va très très bien الحمد لله، à part que ما رانيش كامل نرقد في الليل. انا راهم على poussée dentaire، الحمى غير. ان شاء الله تجوز هاد la période على خير وخلاص علينا وعلى كامل الامهات. De toute façon les mamans على بالهم، من قبل قلت لكم les mamans على بالكم، نلبس حاجة جديدة يكون ياكل عفسه يشدني يوسخني، وليت نعاود نيطوايها، نغسلها vite fait، نعاود نلبسها. Bon، خرجت غير هنا vite fait. Sinon قولوا لي واش راكو دايرين فيها؟ كاش programme pour le week-end؟ حنايا normalement ما عنديش programme. غدوه راح نشوف ماما parce que عيد ميلادها غير غدوه، c'est tout. Samedi راهو يجي بزاف، راني جايزة في طريق محفره. Samedi راهو يجي بزاف chargé samedi، donc on préfère نقعدو في الدار. تالين عندها sport، شهد عندها sport، انا نوجد لهم باش le lendemain la reprise. هذه هي. Sinon voilà، طمنوني عليكم.